السلام عليكم. حلقة جديدة من برنامجكم الحسين يقود الحياة. التحكم بالانفعالات. احنا شعب شرقي خاصة العراق، وشعب أكثر عشائري وبعض صحراوي. يعني شنو؟ يعني احنا انفعاليين، ويقال انه الناس الشرقيين بما انه درجة الحرارة عالية انفعالاتهم عالية دائما وجه الحرارة، مو مثل الناس الباردة. يعني معروفين، اشوف مثل الكنديين اشوفهم باردين، يعني بحيث انت على كيف مثلا يطلع فلوسه ويسولف على راحته، وحتى من الصيح هو يظل صافن عليك، وهو تصيح عليه انت يقول لك سوري. يعني ردود افعالهم كلش بارده. احنا يقول دمنا حار ويحترق فعلا. طبعا هي بها سلبيات وبها ايجابيات. السلبيات انه انت تكون منفعل، راح تكون عصبي دائما. والعصبي الامام علي اختصرها للمتعصب والعصبي، يقول الغضب اوله جنون واخره ندم. الله من وصف ايش قد عظيم يا امير المؤمنين. فعلا انت من تكون عصبي وتكون منفعل راح ما تسيطر على نفسك. والسيد الامام بكتاب الأربعون حديثا يوصف وصف هم لطيف، يقول يعني اللي يصير عصب ويغضب شلون سفينه على بحر هائج، مو هادئ، بحر هائج وما بيها ربان. شلون تمشي سفينه في بحر هائج وما بيها ربان؟ فصوره مأساويه. يعني شلون ما يقول السياب سيارة دفن الموتى سوداء سائقها أعمى. عاشن سيارة دفن الموتى وسوداء وسائقها أعمى. فصورة يعني انفعالية وتشاؤمية كلش. فأنت ما تكون متعصب وغضبان أكيد قراراتك ما راح تكون واعية، راح بالبداية تحكي قرارات غلط اللي هي جنون، بعدين من تهدأ تتندم. لذلك احنا نقول تنمية تاخذ قرار وانت عصبي. والإسلام العظيم علمنا انه انت من تكون عصبي غير من نمط السلوك مالتك وحياتك. اذا كنت واقف اقعد، قاعد اوقف، حتى تغير، روح توضى. هو الوضوء يقول حتى يبرد الاعصاب، هو فعلا تكون قريب من سبحانه وتعالى. لذلك لا تصير عصبي. طبعا نبات ما نسيطر على نفسنا، شو تسوي؟ انا انصح بطريقه انا شخصيا استخدمها. لو اكون عصبي قبال احد انا انهزم منه، مو نقول له روح، لا، حتى ابني صديقي اخوي، بغض النظر أنا صح أو هو ما أدري، بس أنا غضبت. لأنه في كثير من الأحيان ترى احنا نغضب وبعدين يطلع السبب بينا. هو كالعادة أكثرنا ما يعترف بالأخطاء، يعني نظل نحاول نمنتج وهاي حتى من نعترف بخطأنا. هذا وين يجيبني؟ بالانفعالات وردود الأفعال، ونصير المشكلة الكبيرة يكون واحد يعرف شلون يقرر وبدون ما يأذي الآخرين. الحضرمي اللي هو كان أحد أصحاب الإمام الحسين من اليمن، وابنه محمد كان وياه كان منتظر الإمام الحسين لمدة 20 سنة باليمن. وإجت معركة كربلاء، إجا محمد ابنه، وصل خبر هو في كربلاء إنه ابن عمر أسر في منطقة الري الجنوب طهران حاليا في إيران، جنوب طهران. فالإمام قال له روح وفني روح. يعني ضاج كلش، وابنه بعد قال له ابن عمر كان اسمه، قال له انت في حلم بيئتي وروح اطلق سراح ابنك ما لك علاقه. قال له انا ما افكر لرسول الله. شوف هنا احنا بالهدوء يعني كلش نكون مثالي، بس بالانفعالات من ننفعل ونصير اعصاب ونغضب ومصالحنا تهدد راح تبين الحقيقه مالتي. قال له ما افكر، انا منتظر 20 سنه، ابني شنو خليه يروح ابني ما له علاقه. قال له اهدأ وقرر، وانت في حلم بيئتي قررها على الامام الحسين. قال له لا ما اروح. قال له زين الى حل وسط، ودي ابنك محمد خليه يروح، وهاي 5000 درهم. الإمام الحسين كان عنده مال، الثيبان كل ثوب ب1000، اعطيه خليه يفك سراح اخوه. قال له ماكو مشكله خليه يروح. هنا نرجع لهذه الانفعالات. الحضرمي الإمام الحسين ابراد ذمه، وهو عنده مشكله كبيره، عنده مشكله ابنه اسير وروح يفكه، وكان يعني ما خسران شيء، ولا كان عليه عار ولا اذيه، والحسين ما يزعل عليه، الطال اذن الشرعي. لكن لا، بالانفعالات احنا نحتاج توضح عندنا صورة الأولويات. هذا جدا مهم، انه انا شنو الأولويات مالتي بالحياة. يعني بالعادي انا أولوياتي كلها مثالية، لكن بالانفعالات راح تبين انه اني اختار المصلحة العامة والشيء اللي يريده سبحانه وتعالى ومصلحة الدنيا والآخرة اثنيناتهم، او اختار مصالحي الشخصية الضيقة.
بهاي الانفعالات، بهاي الأزمات راح تبين حقيقة الإنسان. تحياتي لك.